الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. عباد الله، بالأمس كنتم في شهر رمضان، شهر البركة والخيرات، شهر مضاعفة الأعمال والحسنات. أمرتم بقيام الليل فقمتم، وأمرتم بصيام النهار فصمتم، وفي يوم عيدكم هذا قدرتم إلى ربكم فافرحوا بعيدكم يا من أطعتم ربكم في شهركم، وارجعوا إلى نحالكم وانتظروا الفرحة الكبرى يوم عبادة. كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: